هو الملعب بيتلعب عليه كرة بس ولا ممكن يكون تحفة هندسية؟ تعال نشوف. الجزء الأول اتكلمنا عن ملاعب كتير، لو ما شفتش الفيديو روح شوفه وتعال. أول ملعب معانا ملعب توتنهام. الملعب ده معمول بفكرة عبقرية، أرضية الملعب نفسها متقسمة ل3 أجزاء تقدر إنها تتحرك تحت بعض. ومش بس كده، زاوية المدرجات قريبة جدا من الملعب عشان الصوت يتضاعف ويخلي أي فريق ضيف إن هو يتوتر. ندخل بقى على تاني ملعب وهو ملعب بكين الوطني. الملعب ده تصميمه تحس ان هو عامل زي شبكة عشوائية، بس الحقيقة انه محسوب بالملي. الحديد المتداخل بيشيل وزن ضخم جدا عشان يوزع الضغط بشكل متساوي، وده اللي بيخلي شكله فني وقوي جدا. تالت ملعب معانا وهو ملعب مرسيدس بنز. السقف هنا بقى هو الحكاية، بيتفتح ويتقفل بطريقة دائرية زي عدسة الكاميرا بالظبط. 8 ألواح ضخمة جدا بتتحرك مع بعض بتناغم دقيق جدا، وده محتاج هندسة معقدة جدا عشان يحصل بالشكل السلس ده. الخلاصة بقى إن الملاعب دي مش مجرد ملاعب بنلعب فيها كورة، دي مشاريع هندسية بتكسر أي قواعد تقليدية. ولو فاكر بقى إن دول أجمد حاجة، استنوا الجزء الثالث. تنساش تعمل لايك وفولو. في أمان الله.